السلام عليكم. فيديو جديد. مدينة أصيلة ترحب بكم. تابعوا معنا هذا الفيديو هذا حتى الاخر. احنا راكبين في العربة، احنا راكبين في واحد العربة، حنا كنضربوا ال rond-point دابا، أصيلة. ايه الرزي، حنا اجواء ممتعة. صورني صور. كنصحكم الا جيتو لأصيلة خصكم تجربوا ضروري هاد التجربة هادية، تركبوا هنايا في الحصان وتركبوا في الكرفانة. الصراحة ديك الأجواء واعرة الصراحة والله. السلام عليكم الحباب. بالنسبة للناس اللي ما عمرهم جاو لأصيلة وعمرهم ركبوا في هاد الكرفانة، هاد الكرفانات هادو هما كيركبوا عندهم الطريفة 40 درهم، يمكن لك تشطر معاه ولا هاديك تقدر تخليه ب 30 درهم. صراحة واحد الأجواء واعرة ورائعة، وصراحة هاد الناس، هاد الدراري اللي كيسوقوا هاد الكرفانات، الناس اللي عمرها سلعة وكيتعاملوا كيعملوا الخطر لكل واحد. ايوا ما شاء الله هادشي واعر. منا كنروجوا عليهم حتى هما مساكين، منا كنجربوا هاد الاحساس هذا، واحد الاحساس واعر اللي هي واخا يبان لك هو عادي ولكن كتفكر فيه شي حاجة بزاف. شوف اصيلة كيف نيات والشوارع كيف هما نقيين والدنيا طويلة، هادي يعني centre-ville. شوفوا تبارك الله الشارع خاوي والدنيا خاوية وغزاله، واللي بغرتنا هذيك واحد كليسيا، الكنيسة ديال النصارى ديال المسيح كيصليو فيها ولا هادي، عاطيه واحد المنظر ديالها. ايه هي الحمار اش كدير. ايوا سيدي دابا غادي نمشي نهبطو في هاد الهبطه هادي، كيكمل بينا الدويره، كنهبطو الدويره ديالنا. التاكسي ها هو petit taxi، اللون ديالو خضار. الصراحة عجبنا الحال بزاف هنايا في هاد المدينة. انا خوتي تبارك الله مع خويا زكريا هنايا. انا خويا زكريا كيف الحالة هنا؟ الحالة مزيانه شوية الحمد لله. الحمد لله. ايوا هذه هي الدخلة ديال المدينة، كنباركيو من تحت وكنزلنا من العربة دابا نعم سيدي، وغادي ندخلو المدينة. مع الدخلة كنجبرو هاد الساحة اللي هي كبيرة هنايا، كاين القهاوي، كاين داكشي ديكور بحال انتينا في شي مدينة، بحال شي غرناطة، بحال شي مدينة اندلسيه. يا سلام على هاد المدينة وعلى هاد اللون وعلى هاد الزروقه وعلى هاد الرسومات اللي كاينه اللي كنشوفو هنا في الحيوط. صراحة الفنانة كيرسمو هنا داكشي كيعطي واحد المنظر واعر، واحد الانطباع واعر لهاد المدينة وباش معروفة. هانتوما هاد البلاصة هادي معروفة هنا بزاف د الناس عاملين الفيلة كيتصوروا في هاد البلاصة، حيتاش قال لك قال شي مسلسل تمثل هنايا بالضبط. هادي الدخلة د القوس اللي فيه زيمه، هاد القوس فيه نسمه البول. هاد القوس هذا كنتمنى يعملوا شي طواليطات فيها. الصراحة هادي واحد النصيحة، ما كاينش طواليطات بزاف تما، خصهم يديروا شي طواليط الناس يجبروا فين. انت الناس كتبقى هنا كترسم هنا، كيكتبوا ديك السميات، كيكتبوا هنايا اللعيبات كدا شي ديكور. حنا في la plage اللي باش تعجبك هاد المدينة هادية، جات على بحر، وبحر ديال اصيلة بحر واعر كيف ما كتشوفوا، فيه المنظر الجميل. كاين واحد البلاصة سميتها منظر الجميل، وهاد البلاصة هادي كيجيو الناس الا جيتي لاصيله ما يمكنلكش ما تجيش لهاد البلاصة هادي، معروف هاد البرج هذا، الناس كيجيو كياخدو التصاور تما panoramique، كتشوف المدينة القديمة كاملة مدورة بالصور. وهادي سبحان الله كل مدينة وكيفاش الطبيعة ديالها. كاين بزاف الناس اللي كيشبهوا لك اصيلة، مدينة الزرقاء شفشاون بالحسب الالوان ديالها، وهي مدينة شمالية محسوب فيها بزاف، فيها السكان الناس الداخل وفيها الناس ديال الشمال، واحد اللهجة كيهضروا بها، اللهجة زوينة، اللهجة بشكل فيها ديال طنجه وديال العرايش مخلطه فيها الناس، وديال اللهجة طريقه الهضرة ديالهم. هانتوما كدوبا اللي دخلتي لهم المدينة القديمة غتجبروا الرسومات اللي كيجيو النصارى كيرسموا تما، كيجيو. كيجيو فنانة كبارين كيجيو رسمو تما. شو واحد القط كيف هو ناعس وسط ديك الطبق، جا واحد المنظر واعر. صحاب لي ماشي دابا بصح، هو القط بصح ناعس بكاو ما كيفيقش عينا مع والو، ما كيبغي ينوض، تابع ناعس مع راسو. هانتوما شو لامسه هنا، شوف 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 شوف، تمتعوا لينا. انا واقيلا غنسكت ونخليكم تسمتعوا نتوما. انا شوف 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 شوف، ويا ويا، هادي الدار د واحد الفنان، هادي الدويره هادي د واحد الفنان معروف تما في الاصيلة، راسم ديك الرسومات على الحيط ديالو. هادي هي الباب الخارجة ملي غنخرجو باش غنطلعو بحال هاد السوق من فوقي كما كتشوفوا. انا ما عرفتش البلاصة السميات، يعني هادو كاملين هاد البيبان عندهم السميات، ولكن الصراحة ما عملتش واحد البحث عليهم، يعني ما عرفتش السميات كيقولوا. كنجي الاصيلة بزاف ولكن ما كنعرفش شنو سميت هاد الحي وشنو سميت هاد البلاصة وشنو سميت هاد البلاصة. ها هي ديك الخرجه البابيه هادي كيف ما كتشوفوا، عاطيه واحد المنظر واعر بحال جوج العينينات والانف. هادو ما عندهم هنا مطاعم بزاف، يعني هنايا الناس كتبغي تاكل، عندهم على اليمين كتجبر فيه كيشويو وديك ديك اللعيبات، وتماك بحال التيراسه تاع واحد الشجار بالخيام هايدا بالتيراس بالكراسه، الناس فين كتاكل وكتجلس كلسة واعرة كتعمل ميريندا في هاد الشارع هذا جا طويل هيدا، تقريبا الناس كاملين هيدا جالسين تما كياكلو، جالسين كيعملو ميريندا وكيتقهواو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، هانتوما ها اصيلة المدينة الجميلة. زعما الصراحة هاد المدينة هادي، شوف المنظر، شوف المنظر، شوف شوف شوف، يا سلام على هذا الفن والابداع. المهم اخوتي اللي بغيت نقول لكم، اصيلة بعيدة على طنجه بشي 45 كيلومتر ولا قلتي في العادي، وكاينه l'autoroute. انا مشيت في العادي، يعني صراحة طريق واعرة مزيانه، مدينة واعرة كنتمناو تزوروها، بالخصوص اللي كنتي في تطوان طنجه. اما الا جيتي من الرباط عاوتاني هي كتجوز لها من الطريق ديال الرباط، راه قريبه، فيها الماكلة مزيونه، فيها الناس ديالها مزيانين. هنا مثلوا ديك المسلسل. المهم اخوتي السلام عليكم، فيديو جديد اخر ان شاء الله.